اهلا وسهلا فيكم بحلقه جديده من برنامج على كيفك الرمضاني. حلقتنا اليوم راح تكون مميزه واستثنائيه، خليكم معنا واستنونا وشوفوا المفاجات اللي راح تكون بهاي الحلقه. هذا البرنامج برعايه رمضان كريم. علينا وعليك. تعرف عليك؟ هديل سعيد جبرين. بدك تربح معنا هديل؟ اكيد. وليش تخرفينا كيف اجواء رمضان؟ الحمد لله كل شيء حلو، والبلد حلوه، والمبادره الفحمويه كثير حلوه يعني، والاجواء كثير حلوه برمضان عندنا اسالك السؤال بيقول: ما هو الشيء الذي له اسنان ولا يعض؟ فتري. المشاط. جواب نهائي؟ ربحتي معنا من يورو سبورت. مبروك. شكرا. عند الاجتماعي نادي الغبريه، مرحبا. اهلا فيك. اهلا. رمضان كريم، كل عام وانتم بخير. كريم على الجميع ان شاء الله، والله اكرم. الله يخليك. كيف شايف الاجواء هنا بأم الفحم عشيه عيد الفطر؟ ما شاء الله اجواء كثير حلوه، يعني انا جيت اليوم كثير مبسوط ومتفاجئ من العدد الناس اللي موجودين هنا. بتحس انك انت موجود في اجواء مفرحه، تلتقي مع ناس انت بتعرفهم. ما شاء الله هنا البسطات الموجوده، كل شيء موجود. انا كثير مبسوط بالفعل، يعني حاسس انه انا موجود ببلد اللي هو ما شاء الله موفر كل السلع وكل الاشياء والاجواء الجميله في رمضان. إذا حكيت لك توجه رسالة لأهل مدينة أم الفحم، لأصحاب المحلات التجارية، وإحنا على أبواب عيد الفطر أيام قليلة بس بتفصلنا، إيش بتحكي لهم؟ أنا أول شيء بطلب من الناس إنه بالفعل ما يطلعوش برا، يحاولوا يسووا مشترياتهم بس من أم الفحم، على أساس إنه إحنا أهل أم الفحم والبياعين طبعا هم يستفيدوا. هاي أول شغلة. الشغلة الثانية طبعا عشان هذا الإشي يصير، أنا برضو بطلب من التجار ومن الصاحبين البسطات والمحلات إنهم يراعوا الناس ويعطوا أسعار مليحة، حتى إنه ما يخلوش الناس تطلع برية البلد. يعني بالفعل يعني على أساس إنه الناس تحس إنه الاشي رخيص، وبنفس الوقت هم يعني يشتروا من ام الفحم وما يطلعوش برا. مش ناقصنا اشي بام الفحم، كل جميع انواع الدكاكين السلع موجوده، ففيش مانع انه احنا نقضي طبعا شؤوننا واغراضنا من هنا، وبنفس الوقت نسوي زي ترفيه. يعني هنا بالاجواء الموجوده انت بتحس انك انت جاي تشتري، وبنفس الوقت في اشي ترفيهي، وهذا الاشي بالفعل ببسط. رسالتك جدا قيمة وثمينة، إن شاء الله بتوصل لجميع أصحاب المحلات التجارية وأهالي أم الفحم. معنا سؤال حابين نسألك إياه، وحابين تكون الليلة تحليتك بعد الفطور من مقهى كاكاو ورانا. يا الله. من أول من استخدم الغازات السامة في الحروب؟ ألمانيا، روسيا، إيطاليا؟ أعتقد روسيا. لحظة شوي. ألمانيا وروسيا وإيطاليا. ألمانيا. متأكد من الإجابة؟ متأكد. مبروك، إجابتك صحيحة. ربحت معنا هذه مقدمة من مقهى كاكاو في عمرة البلدية. ومعنا متسابق جديد. رمضان كريم. اهلا بك. اهلا وسهلا. نتعرف عليك. سامر غبريه. اهلا سامر فيك. كيف اجواء رمضان؟ منيح الحمد لله. الحمد لله. دائما نسألك سؤال بتجاوب عليه بتربح معنا من يورو سبورت. السؤال بيقول: من هو أول مسجد في الإسلام؟ مسجد الكبار. مسجد الكبار. بدك تقدر تستعين بصديق. بدي استعين بصديق. خلاص كله كبار. مسجد كبار. مبروك، ربحت معنا من يورو سبورت. كل عام وانتم بخير. انت بألف خير. ممكن تعرفينا بحالك؟ عرين أبو زاني من أم الفحم، 18 سنة. يا هلا فيك عرين، كيف شايف أجواء ليالي عيد الفطر السعيد؟ جنن روعة، وكل عام وهم بألف خير. تمام. جهزتي حالك لعيد الفطر؟ اشتريت أواعي وأغراض العيد؟ بعدني. تمام. حابب أسألك سؤال، بأنه بنجهز العيد، حابين تكون بلوزة العيد مقدمة من يورو سبورت. السؤال بيقول كالآتي:
أمشي بدون قدمين وأطير بلا جناحين وأبكي بدون عينين، فمن أنا؟ في 3 اختيارات معنا: الغيوم، السحاب، الهواء. أعتقد السحاب. متأكدة من جوابك؟ بتراجعش. اوكي تمام، وانا بقول لك ما تتراجعيش لانه اجابتك صحيحه. مبروك، ربحتي معنا من يورو سبورت. رمضان كريم. علينا وعليك. نتعرف عليك. كندا جمال محاجنة. اهلا وسهلا فيك في برنامج على كيف غير رمضاني. كيف اجواء رمضان؟ حلوة مسلية ممتعة. بدنا نسألك سؤال بتجاوب معنا بتربحي معنا من برجريم. ماشي. السؤال بيقول: شيء في السماء وليس في الماء، شو هو؟ حرف السين. جواب نهائي؟ نهائي؟ مبروك، ربحتي معنا. كمان في حلقتنا الليله معنا اجمل طفله. شو اسمك يا حلوه؟ غفران. غفران، ايش بدك تسمعينا اليوم عشان نربح؟ بنت صغيرة فلسطينية. طيب ايش، يلا شو رايك تبلش تغني لنا؟ أنا بنت صغيرة فلسطينية لسه بحمر الورد، قلبي طيب وصافني ما رح بأذي حد، بعرف بيتي وبعرف أرضي، أهلي محرم حوالي، شو ما بدي بلاقي حدي، بالمحبة والحنية أكرم مسلم على بلدتنا، أخدوا بي وقتلوا كي صار يقولوا الأرض إن صدمي شقت عيني، أنا بصرخ شو سويت ما في حدا زي. انت رائعه يا غفران، رائعه. انت ربحت معنا اليوم، تعطيها لعمته عشان اليوم نشوفكم في كاكاو الليله. رمضان كريم. شكرا. رمضان كريم على الجميع. نتعرف عليك. عبد ابو علو. اهلا وسهلا فيك يا عبد. من معاوي؟ احييك من معاوي، الله يسعدك حبيبي. كيف اجواء رمضان تلا؟ الحمد لله رب العالمين، بجنن، الله يحييك. نسألك سؤال تربح معنا. تفضل لعيونك. امشي بدون قدمين واطير بلا جناحين وابكي بدون عينين، فما انا؟ بعطيك اختيارات: الغيوم، السحاب، الهواء. السحاب. متأكد؟ جواب نهائي. ربحت معنا من فحم حسن فحماوي. ممكن تعرفينا بحالك؟ أنا شيماء أبو قطاش من أم الفحم، مواطني هون. كيف شايفة أجواء رمضان؟ إحنا حاليا على أبواب عيد الفطر وبرمضان ماركت موجودين، كيف شايفة الأجواء؟ الأجواء حلوة، وحلو إنه يبقى عندنا هيك بالبلد أجواء، وخلص منيحة. جهزتي حالك لعيد الفطر؟ تمام، حابين نسألك سؤال. طب تمام، سلامتك. حابين نسألك سؤال تربح معنا هدية العيد مقدمة من صيدلية رياض فارم. السؤال يقول كالآتي: يستطيع الحصان أن يعيش بدون أكل مدة 15 يوم، 25 يوم، 23 يوم؟ مش بعرفني بالخيل سنة. 25. تقدر تفكر كمان شوي يعني. شو 25؟ لا أنا بغيرش رأيي. 25. اوكي، يعني معتمدة على رأيك واجابتك فعلا صحيحة. مبروك. مبروك. جديدة برنامج على كيفك الرمضاني. رمضان كريم. رمضان كريم علينا وعليكم. نتعرف عليك. اسمي أيان، من أم الفحم. عيد ميلادي طبعا اليوم. اليوم؟ أها. أي صف أيام؟ سادس. بتصومي؟ أقول لا. أنا بديش أسألك إنه عيد ميلادك اليوم بدنا نربحك. رمضان كريم، كل عام وانت بخير. الله أكرم وأنت بخير. ممكن تعرفنا بحالك؟ أحمد أبو كمال غباري. يا هلا فيك يا احمد، كيف ماشي معك ليالي رمضان واحنا بالعشر الاواخر من الشهر بنستعد لعيد الفطر؟ إن شاء الله خير، ماشي الأمور تمام، يعني طلع حركة البلد كيف جو رمضان والعيد إشي حلو. جهزت حالك للعيد؟ اشتريت مستلزمات العيد؟ بعدني الصراحة. ان شاء الله احنا حابين نربحك اليوم معنا سله حلو مقدمه من محمص الفحماوي، ان شاء الله بتكون الهديه للحج بمناسبه عيد الفطر. ان شاء الله. السؤال بيقول كالاتي: يستطيع الحصان ان يعيش بدون اكل لمده 15 يوم، 25 يوم، 23 يوم؟ فيش حذف إجابة؟ لا، ما فيش حذف ولا اجابه. عندك 3 خيارات:
فكر شوي واعطي جواب. خبز تنجح، كولتك. في معي محاولات ولا محاولة واحدة؟ محاولة واحدة معك. بدي أعد بينهن ثلاث إجابات. 25 توكل على الله. 25 يعني استخرت واعتمدت على جواب 25. خلص استخارة 25. اجابتك صحيحه، مبروك، ربحت معنا سله حلو للعيد مقدم من محمص الفحماوي. اتصال بك جديدة، تعرف عليك؟ صابرين ومن مصمص. اهلا وسهلا فيك. اي صف صابرين؟ رابع. بتصومي؟ طيب انا بديش اسالك سؤال، بديش تعدي لي للعشرة بالعبراني بتاخذي معنا هدية. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 9 9 10. مبروك ربحتي معنا. رمضان كريم علينا وعليكم وعلى كل الأمة الإسلامية. تعرف عليك؟ مرام عناية بنت جميل، مديرة وصاحبة محل مخال نجرن، فرع أم الفحم طبعا. اهلا وسهلا فيك في برنامج على كيفك الرمضاني. بدك تقولي لنا كيف الاجواء كانت في رمضان ماركت ام الفحم كأنك صاحبة محل؟ كصاحبة محل المتواجدة دائما في يعني بشهر رمضان كله، لاحظت في آخر 3 أيام كان جو مفرح جدا للبلد. بسطنا كتير، شفنا ناس كتير في هاي الفترة اللي ما كانتش الحركة موجودة. حسينا في أجواء رمضان اللي إحنا بدنا إياها، يعني تمنينا لو كل يوم يكون هيك رغم التعب اللي إحنا بنمر فيه وهاي. بس شفنا ناس من أم الفحم، من برية أم الفحم، اللي بين قديش هم متعطشين لهيك فعاليات، لهيك أجواء من كان الأهالي والأطفال اللي هي فرصة ما يطلعوش للبلدان والقرى المجاورة اليهودية إنه يكونوا عنا فعاليات في داخل البلد. فهاي فرصة أول إشي إنه نشكر المبادرة الفحموية على المبادرة الحلوة اللي عملوها. كثير كانت مبادرة اللي بجد إحنا بحاجة لإلها. شجعت الحركة التجارية عنا في البلد في أم الفحم. كذلك أعطت خلينا نقول مجال للعائلات اللي هي مش قادرة تطلع بدها تعيش أجواء رمضانية حلوة الفرصة. فبرضه بنحب نشجع هيك فعاليات تكون دايما في بلدنا، فبدنا هيك مبادرات اللي هي تستمر. الحلو كمان انه كان في عنا شركة اللي هي حافظت شركة الحراسة اللي كان كل اشي منظم، اللي احنا هاي شغلات مرات بنفتقدها. توجيه للسيارات، وقوف السيارات، امن طول الوقت. احنا شايفين في حراسة بتتمشى اللي بتحافظ على كل الاجواء تكون سالمة. وكمان بدنا نشكر ادارة المجمع اللي هو شجع وشارك في هاي الفعاليات بهاي المكان اللي هو استراتيجي خلينا نقول، اللي خلى ناس من برية أم الفحم كمان تتوجه لداخل أم الفحم. والأخير شو بتحب توجهي لجميع المشاهدين عبر برنامج على كيفك الرمضاني؟ رمضان كريم وكل عام وانتم بخير. بخير.